سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشانالي بيتسب بابزلهم هو سلامكم بزح في بلالي كبرات حواتي انقعدوا ما نافشانالي بسلام مزاهم نيلو معنتي فيديوز خاون كعا كم تلومد علتاوي شرفي بزالي معداقا ويكعا بحاولا كندينيهو نزبل حابيرنا كنرئينا اسكعبيدو فزامن نختكتاتلو بآخرتي عدم نشانالي حدش تزخونكم سابسكرايب نبارا زخونكم كعا لايك شير ناغوركم نختبرتات عني بتحتنا يلاو لايك شير نتقور لي كعا كابلبي إنا مسكنكو يا أمباركس لو ما عندي تحساس إسران كلتن ويكعا جون حدا زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوهان باوند كويت يونايتد عرب أميرات درهم سعود عرب ريال عمان جوردان بحرين وزيت زبل إنا كالرئيس هنيز أنا حيث لايك شير سبسكرايب مقارجو ما يترسعوا لما عندي شرفي بطعمي وسخار إنانيو بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولاري كخون ناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا نقدو بانكي 251 قرش الندوي سوسان كلتن سنتيمين كشرف كلو 100 دولار 15,000 حدا 260 كلتن قرشني مسألة دولار بناي وقاقن بانكي 255 قرش الندوي 0.6 سنتيمين كشرف كلو 100 دولار 15,000 500 مسألة دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا وحوالا 287 قرش الندوي 16 سنتيمين كشرف كلو 100 دولار 18,700 16 قرشني مسألة بمقزال نريو يورو يكون يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 276 قرش الندوي 51 سنتيمين كشرف كلو 100 يورو 17,600 51 قرشني مسألة يورو بناي وقاقن بانكي 280 قرش الندوي 64 سنتيمين كشرف كلو 100 يورو 18,000 64 قرشن يمسألة يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 319 قرش الندوي 67 سنتيمين كشرف كلو 100 يورو 21,967 قرشن يمسألة مالتيو كأزيلا نريو ناي سويس فرانكي كخون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 284 قرش الندوي 95 سنتيمين كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 10,459 قرشن يمسألة ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 239 قرش الندوي 12 سنتيمين كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 19,310 قرشن يمسألة ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 336 قرشن ندوي 21 سنتيمين كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 23,600 21 قرشن يمسألة مالتيو كأزيلا نريو ناي كندا دولاري كخون ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 107 قرش الندوي 55 سنتيمين كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10,755 قرشن يمسألة كندا دولار بناي وقاقن بانكي 111 قرش الندوي 84 سنتيمين كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 11,284 قرشن يمسألة كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 236 قرشن ندوي 66 سنتيمين كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 13,600 66 قرشن يمسألة كأزيلا نريو ناي أستراليا دولاري كخون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 98 قرش ندوي 71 سنتيمين كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9,871 قرشن يمسألة ناي أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي 202 قرش ندوي 34 سنتيمين كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10,334 قرشن يمسألة ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 225 قرش ندوي 28 سنتيمين كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10,528 قرشن
ይመጸሎ ማለት እዩ ቀጺልና ንሪኦ ናይ ቻይና ዩሃን ይክኸውን ናይ ቻይና ዩሃን ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ 21 ቅርሺ ነጥቢ 03 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ ሚት ናይ ቻይና ዩሃን 2103 ይመጸሎ ቻይና ዩሃን ብናይ እናት ባንኪ 21 ቅርሺ ነጥቢ 68 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ ሚት ናይ ቻይና ዩሃን 2138 ቅርሽን ይመጸሎ ማለት እዩ ቻይና ዩሃን ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 26 ቅርሽን ነጥቢ 75 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ ሚት ናይ ቻይና ዩሃን 2675 ቅርሽን ይመጸሎ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ቀጺልና ንሪኦ ናይ እንግሊዝ ፓውንድ ስተርሊንግ ይክኸውን ናይ እንግሊዝ ፓውንድ ስተርሊንግ ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ 198 ቅርሺ ነጥቢ 34 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ፓውንድ 11834 ቅርሽን ይመጸሎ ፓውንድ ብናይ ወጋገን ባንኪ 206 ቅርሺ ነጥቢ 84 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ፓውንድ 20684 ቅርሽን ይመጸሎ ፓውንድ ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ በሐዋላ 251 ቅርሽን ነጥቢ 95 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ፓውንድ 15195 ቅርሽን ይመጸሎ እስካብ ሕዚ ክንሪኦ ጸንሕና ናይ አውሮፓ ሃገራት ይመስል ነይሩ ቀጺልና ንሪኦ ከዓኒ ናይ ዓረብ ሃገራት ይክኸውን ካብ ናይ ዓረብ ሃገር ኣቀዲምና ንሪኦ እታ ብዓለምና ኣብ ቀዳማይ ደረጃ ተሰሪዓ ትርከብ ብኽባር እተሽርፍ ናይ ኩዌት ዲናር እዩ ክኸውን ሓደ ናይ ኩዌት ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ሓደ ናይ ኩዌት ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ 484 ቅርሺ ነጥቢ 63 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ኩዌት ዲናር 48463 ቅርሽን ይመጸሎ ናይ ኩዌት ዲናር ብናይ ግሎባል ባንኪ 494 ቅርሽን ነጥቢ 45 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ኩዌት ዲናር 49445 ቅርሽን ይመጸሎ ናይ ኩዌት ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ በሐዋላ 608 ቅርሺ ነጥቢ 05 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ኩዌት ዲናር 6805 ይመጸሎ እንግዲህ ድሕሪ ዓመት 100 ቅርሺ ድሕሪ ዓመት 1000 ቅርሺ ዘይምእታው ምንም ዘጠራጥር ነገር የለም ማለት ናይ ኩዌት ዲናር በጣም ይወስኹን 608 بزي ورح شوعته خاوش حقرش بتاع ميخبيرنا نحنت قرشي نحنت تفرق قرشي بحدش حقرشنا يتبقى زجزا قرشي بشد شميت زجزا قرشي حسوه نعجنا قرش انت إذا أكل كم زورقة لذي كبرات حواتي ياو بصبغ حوالا حولوه كتحول خلهم مالتيو كأسئلنا نريو ناي يونايتد عرب إمارات ويكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بنا إثيوبيا نقدو بانكي 41 قرش النادوي 25 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب إمارات درهم 41 شحن 25 قرشن يمزلو ناي دبي درهم بناي أواش بانكي 44 قرش النادوي 10 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب إمارات درهم 44 شحن 10 قرش يمزلو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 5 قرش ناتبي 98 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب إمارات درهم 5 شحن 98 قرشن يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي سعودي عرب ريالي كخون ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش ناتبي 4 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعودي عرب ريال 4 شحن 4 قرشن يمزلو مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانكي 43 قرش نادوي 46 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعودي عرب ريال 43 شحن 46 قرشن يمزلو مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 49 قرش نادوي 92 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعودي عرب ريال 49 شحن 92 قرشن يمزلو مالتيو كبرات أحواتي كأسئلة نريو ناي أمان ريالي كخون ناي أمان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا
486 ቅርሺ ነጥቢ 75 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ኦማን ሪያል 48675 ቅርሽን ይመጸሎ ቀጺልና ንሪኦ ናይ ጆርዳን ዲናር ይኸውን ናይ ጆርዳን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 264 ቅርሺ ነጥቢ 05 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ጆርዳን ዲናር 26405 ይመጸ ቀጺልና ንሪኦ ናይ ባህሬን ዲናር ይኸውን ናይ ባህሬን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 496 ቅርሺ ነጥቢ 62 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ባህሬን ዲናር 49662 ቅርሽን ይመጸሉ ማለት እዩ። ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረ ዕለታዊ ሰልፊ ከምዚ ይመስል ነይሩ። እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንዝተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ እየ። ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደሞ ኣይትረስዑ። ሰሰናይ ክብራት ኣሕዋተይ ብጣዕሚ እየ ዝፈትወኩምን ዝኸብረኩምን